الدخان. هنا عندك ابو شهاب الورد دا يهفي لهذا للمنقله. بعد ساعة اسوي له اني. لا لا. حرامي. هاي الحماية، باع الحماية هاي خليها جوا، ظالمين النفس ما يريدون ناكل. عندك هنا بدون مشار، عندك هنا ابو علاوي الورد، ابو الارتي مصورنا العزيز. هنا المنصور اللي ما يقضي بسرعة اصلا، خله يمشي هيجي. اسم بالخير علي التميمي. علي التميمي، اسم بالخير فهد، اسم بالخير منصور. على اساس انا ما اعرفكم. هنا جماعة بغير عالم، كرزات دي يكرزون. عندك علي روني، ياسر بليبي. بعد الولد مهند. هنا جماعة ما نعرفهم. عندك هنا العلم، بناية زرقاء. هنا حجي عمر ابو شو اسمه هذا الجو قاعد عليه، قاعد عليه جوا اكو شيء اسود ولا هيجي على برتقالي هيجي. جيت اسوي ايش علامة النصر؟ مش من على شنو علي منتصر؟ عليك. علي؟ ايش بي عندي انا مش منتصر عليه يعني ردفته. بالنسبة للشيش اخوي. هاي هذا المايك، هذا المايك مالتنا. عندك هنا مصورنا، تعرف. بالنسبة للشيش يعني. نتعرف بحضرتك. مصطفى. من وين مصطفى؟ والله من الجزيرة. من الجزيرة. شنو شعورك حاليا يا شباب؟ والله مرتاحين. اتمنى تكرر مرة الاخ. ان شاء الله. ان شاء الله. الاخ ابو الصوف هنا، شلونك حبيبي؟ اخبارك؟ امورك؟ شنو شعورك بهاي اللمة الحلوة؟ شنو شعورك بحجي عمر؟ الله يسلم راسك. ونجي على تاج الراس. الله يسلم راسك. شلونك حبيبي؟ الله يوفقك. شلون صحتك؟ هدي، هدي. امورك؟ لا ما يصير، ما يصير. هدي. ما يصير حبيبي. هدي. يأذيك يأذيك والله. هنا بعدين نرجع له. عندك هنا ابو صفنه، شلونك يا راب؟ شلون صحتك؟ الحمد لله. اخبارك؟ زين. بد لحسة لحسة. عندك هنا سامي، شلونك حبيبي سامي؟ انا الطيسلي. رحم الله والديك، انا كنت داس وياك لقاء. وايد اقول يعني وايد هلا قصدي. زين ليش بتهفي ناس مناظرك؟ ما ادري. بتنزعها؟ ما ادري. بس انت دا تصور رحم الله والديك. بس إيه، دا نصور. شرفك بضميرك يا عمي، دخن بعد دخن. شنو ايش عندنا هنا؟ اكو فانيلا لون جوزي. تدري ليش؟ انا اقول لك تدري ليش؟ لا وقف وقف، تدري ليش؟ لان احنا بالشاشة نلبس شيء. الفريق مال عسكرية جابيه. بصور خب انت صورنا على تقعد يا معود.